أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وخاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه وسار على نهجه بإحسان إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين يا رب العالمين. ثم أما بعد، أيها الأحبة الكرام، من رحمة الله سبحانه وتعالى بنا أن تابع بين مواسم العبادة والطاعة، تابع بين مواسم العبادة والطاعة لتشيد جميع الأوقات بأنواع من الطاعات، وتعمر حياة المسلم كلها بطاعة الله تبارك وتعالى. فما إن انتهى موسم الصيام والقيام حتى بدأ بعده أو حتى أعقبه رب العالمين جل وعلا بشهور حج بيت الله المطهر، أعقبه رب العالمين سبحانه وتعالى بموسم الحج بعد أن انتهى ركن عظيم من أركان الإسلام وهو ركن الصيام. أتبعه رب العالمين جل وعلا بركن آخر وهو ركن الحج. وقد بين النبي صلى الله عليه وسلم أن الثمرة العظمى من أداء هذه الفريضة بإخلاص واحتساب لله تبارك وتعالى دخول الجنة، أنها تقود صاحبها إلى الجنة. فقال عليه الصلاة والسلام: الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. فمتى يكون الحج مبرورا؟ متى يكون الحج مبرورا؟ حتى ينال صاحبه هذه الدرجة العالية وهذه المنحة الغالية من الله سبحانه وتعالى. الحج المبرور أيها الأحبة الكرام، أو يكون الحج مبرورا إذا أتى فيه الحاج بأعمال البر. إذا أتى فيه الحاج بأعمال البر. والبر يطلق بمعنيين. المعنى الأول الإحسان إلى الخلق، الإحسان إلى الناس. وقد سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن البر فقال: البر حسن الخلق. البر حسن الخلق. وفي حديث آخر رواه جابر رضي الله تبارك وتعالى عنه وارضاه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. قيل: يا رسول الله وما بر الحج؟ قال: إطعام الطعام وإفشاء السلام، وفي رواية أخرى وطيب الكلام. إطعام الطعام وإفشاء السلام، وفي رواية وطيب الكلام. هذا هو المعنى الأول من معاني البر، الإحسان إلى الخلق أو الإحسان إلى الناس أو حسن الخلق مع عباد الله تبارك وتعالى. أما المعنى الثاني من معاني البر فهو الإتيان بأفعال الطاعات كلها. الإتيان بأفعال الطاعات كلها كما بين ذلك رب العالمين جل وعلا في معرض حديثه عن معنى البر. قال عز من قائل سبحانه: ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين
وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس. هذه أيها الأحبة الكرام هي أعمال البر كما بينها رب العالمين جل وعلا في كتابه. يأتي في مقدمتها الإيمان بأصول الإيمان الخمسة. الإيمان بأصول الإيمان الخمسة، ولكن البر من آمن بالله وملائكته واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين، ثم بعد ذلك إيتاء الزكاة وآتى الزكاة وإقامة الصلاة وأقام الصلاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا، الوفاء بالعهد، والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس، أولئك الذين صدقوا. هذه أيها الأحبة الكرام هي أعمال البر، وجميعها يحتاج إليها الحاج. فلا حج بدون صلاة، ولا حج بدون أداء الزكاة. من أراد أن يرجع من حجه كيوم ولدته أمه، أن يرجع بصحيفة بيضاء يبدأ بها عهدا جديدا مع الله سبحانه وتعالى، فعليه أن يحافظ على أعمال البر كما بينها رب العالمين جل وعلا ووضحها وفصلها نبينا صلى الله عليه وسلم. حتى يستفيد المسلم من حجه وينال به الدرجة العالية عند الله سبحانه وتعالى، فعليه أن يحرص على أن يصاحب الإخلاص جميع مناسكه، أن يصاحب الإخلاص جميع مناسكه. فالحج أيها الأحبة الكرام عبادة يتقرب بها العبد إلى الله سبحانه وتعالى، يطمع بها فيما عند الله من الأجر والثواب، ويعني يرجو بها أن ينجيه الله عز وجل من عذابه يوم القيامة، وأن يعتق رقبته من النار. ومن ثم فإنه لا مجال فيها للرياء والسمعة، لا مجال فيها للعجب والتفاخر. هذا نبينا صلى الله عليه وسلم حج على رحل رث وقطيفة ما تساوي 4 دراهم، وقال اللهم اجعلها حجة لا رياء فيها ولا سمعة. اللهم اجعلها حجة لا رياء فيها ولا سمعة. لذلك كان الواجب على المسلم أن يحرص على أن يصاحب الإخلاص جميع مناسكه، وأن يبتغي بحجه وجه الله تبارك وتعالى، لا أن يقال عنه يا حاج فلان، وإذا نودي باسمه مجردا من كلمة يا حاج فإنه ربما يغضب، وربما يرد على من يناديه بقوله يا فلان ألا تعلم أني أتيت فريضة الحج وأنه يجب عليك أن تقول لي يا حاج فلان؟ وربما لا يرد عليه، ربما لا يرد عليه لأنه لم يقل له يا حاج فلان. تجد بعض الناس إذا وفقهم الله عز وجل لأداء فريضة الحج ثم عادوا من هذه الفريضة يكتبون على بيوتهم ويرسمون الصور على بيوتهم أنهم قاموا بأداء فريضة الحج، وهذا يعني ما الهدف منه إلا التباهي والتفاخر. ما الهدف منه؟ يعني ماذا يرجو هذا الذي يكتب على باب بيته أو يرسم على يعني بيته أنه ذهب لزيارة بيت الله الحرام أو أنه أدى فريضة الحج؟ ما الذي يرجوه من هذا سوى أن يعرف الناس وسوى أن ينتشر هذا الأمر بين الناس، فيعني يهنئونه ويباركون له وينزلونه منزلة عالية ربما يرجو بها سمعة وربما يرجو بها تفاخرا وتباهيا بين الناس، وهذا لا أجر له عند الله سبحانه وتعالى، لأن الله جل وعلا لا يقبل من العمل إلا ما كان خالصا، لا يقبل أن يكون معه شريك. الله سبحانه وتعالى لا يقبل أن يكون معه شريك، لا يقبل إلا ما كان لوجهه خالصا. هو سبحانه وتعالى القائل أنا أغنى الشركاء عن الشرك، فمن عمل عملا أشرك فيه غيري تركته وشريكه، لأن هذا الذي ذهب وأنفق وذهب لزيارة بيت الله الحرام وأداء هذه الفريضة
ثم رجع يبتغي بذلك رياء وسمعة بين الناس، أخذ أجر عمله في الدنيا، احترمه الناس وقدره الناس وأنزلوه المنزلة التي يريدها في الحياة الدنيا، فقد حصل أجره في الدنيا ولا ثواب له عند الله سبحانه وتعالى. يأتي يوم القيامة يسأل عن ثواب أعماله التي قام بها فلا يجد لها ثوابا. اذهبوا إلى من كنتم تراءون في الدنيا فانظروا هل تجدون عندهم جزاء. اذهبوا إلى من كنتم تراءون في الدنيا فانظروا هل تجدون عندهم جزاء. فهذا أيها الأحبة الكرام شرط عظيم من شروط قبول الحج، وحتى يكون هذا الحج مبرورا مقبولا بإذن الله سبحانه وتعالى أن يكون لله خالصا، أن يكون لله خالصا. كذلك أيها الأحبة الكرام فلا بد أن يكون هذا الحج من مال الحلال. بعض الناس يسرق ويقبل الرشوة ويأكل أموال اليتامى ويفعل المحرمات ويتاجر في المخدرات والمسكرات وغير ذلك من المحرمات. فإذا ما أراد أن يتوب إلى الله سبحانه وتعالى فإنه يقول سأذهب لأداء فريضة الحج بهذه الأموال حتى يغفر الله عز وجل لي ثم أبدأ عهدا جديدا مع ربي. ولا شك أيها الأحبة الكرام أن هذا وقع في عدة أخطاء. الخطأ الأول أن هذه التوبة محل نظر، لأن من شروط التوبة رد المظالم إلى أهلها، رد المظالم إلى أهلها، فإن كانت مالا رده إلى صاحبه، وإن كانت غيبة يستحله منها. فهذا الذي يجمع الأموال الناس بالباطل ويعتقد أنه إذا ذهب بها لأداء فريضة الحج سوف يتوب الله عز وجل عليه وقع في خطأ كبير، لأن شروط التوبة لم تكتمل، لم تستوفى. ينقصها رد المظالم إلى أهلها، إن كان صادقا نادما حقا ينقصها رد المظالم إلى أهلها. هذه واحدة. أما الثانية فهي أن الله سبحانه وتعالى طيب لا يقبل إلا الطيب. قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا. إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا، وإن الله أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين. وقال تعالى يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا، وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم. يا أيها الرسل كلوا من الطيبات، يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم. أمر الله عز وجل المؤمنين بما أمر به المرسلين. ثم ذكر النبي صلى الله عليه وسلم الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء ومطعمه حرام ومشربه حرام وغذي بالحرام، فأنى يستجاب له؟ أنى يستجاب له؟ ما بني على باطل فهو باطل. أنت تبني توبتك على أموال الناس التي أكلتها ظلما وعدوانا، هذا باطل، فما بني عليه فهو باطل. هذا الرجل الذي يذهب لحج بيت الله الحرام من مال الحلال، من مال الحلال الطيب، إذا قال لبيك اللهم لبيك يقال له لبيك وسعديك، والخير كله بين يديك، زادك حلال ونفقتك حلال وحجك مبرور غير مأزور، مبرور غير مأزور. وعلى العكس هذا الرجل الذي جاء لحج بيت الله الحرام من مال الحرام، من مال الحرام، يقول لبيك اللهم لبيك، يقال له لا لبيك ولا سعديك، مالك حرام ونفقتك حرام، ارجع فحجك مأزور غير مقبول، حجك مأزور غير مقبول. لذلك أيها الأحبة الكرام يعني يذهب المئات بل الآلاف بل الملايين في كل عام
لحج بيت الله الحرام، ولكنك لا تدري من الذي قبل ممن لم يقبل، لا تدري من الذي قبل، من الذي تحققت فيه شروط الحج المبرور ممن لم تتحقق. حتى يكون الحج مبرورا فالواجب على الحاج أن يجتنب جميع أفعال الإثم، أن ينوي وأن يظهر هذا على تصرفاته وسائر أحواله أنه يريد حقا أن يبدأ عهدا جديدا مع الله سبحانه وتعالى، أن يبدأ عهدا جديدا مع الله سبحانه وتعالى، كما قال الله جل وعلا: فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. لابد أن يجد المسلم لأداء هذه الفريضة أثرا في حياته، كما هو الحال بالنسبة لسائر العبادات والطاعات. إذا أداها المسلم وجد لها أثرا في حياته. إذا تحقق هذا فهذا حج مبرور مقبول بفضل الله سبحانه وتعالى. أما هذا الرجل الذي يذهب لأداء فريضة الحج ولا تجد لأداء الفريضة أثرا على حياته، لا تجد لها أثرا على أقواله وتصرفاته وأفعاله، إذا تكلم لا تجد للعبادة أثرا، وإذا تصرف أو تعامل لا تجد للعبادة أثرا، فهذا حجه تشوبه شوائب. النبي صلى الله عليه وسلم قال: من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع من ذنوبه كيوم ولدته أمه. ما جدوى أن يذهب الإنسان لحج بيت الله الحرام ثم يأتي بعض أنواع المعاصي وأن تصاحب هذه المعاصي حجه، فإذا ما باع أو اشترى في موسم الحج وقع في الغش أو في الكذب أو في الأيمان الكاذبة. من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع من ذنوبه كيوم ولدته أمه. أيها الأحبة الكرام، إن هذه العبادة وهذه الفريضة لها منزلة عالية وأجر عظيم غالي عند الله سبحانه وتعالى، ولا ينبغي لمسلم أن يتكاسل عنها. إذا تحققت لديك الاستطاعة أي القدرة الصحية والقدرة المادية على أداء هذه الفريضة فلا يحل لك أن تتكاسل عنها، بل عليك أن تبذل قصارى جهدك في السعي وراءها. فإذا ما أنعم الله عز وجل عليك بنعمة الصحة وبنعمة المال والقدرة على أداء هذه الفريضة ثم تكاسلت عن أدائها بخلا وحرصا على المال، وقعت تحت العاقبة السيئة التي أشار إليها رب العالمين جل وعلا بقوله: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. الله سبحانه وتعالى في هذه الآية سمى ترك الحج كفرا، والمراد بترك الحج هنا تركه عند الاستطاعة، لأن الله جل وعلا بدأ هذه الآية بقوله: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. الله سبحانه وتعالى غني عن هذا وعن عبادته وعن طاعته وعن حجه وعن أمواله، فعبادتنا لا تزيد في ملك الله شيئا، ومعصيتنا لا تنقص مما عند الله سبحانه وتعالى ولا تضره شيئا. الله سبحانه وتعالى غني عن عبادته. نحن نعمل لأنفسنا ونبذل لآخرتنا، نتزود بزاد عظيم يثبتنا أو نثبت به عند السؤال، نسعد به ونفوز به عند لقاء الله سبحانه وتعالى. فالمسلم يقدم لنفسه، فهذا الذي يفضل أن يبني لنفسه عمارة عن أن يذهب لأداء هذه الفريضة، يفضل أن يشتري لنفسه سيارة عن أن يذهب لأداء هذه الفريضة. هذا الذي يحرص على اكتناز الأموال، فليحذر من أن يتعرض أو أن يعرض نفسه لهذه الآية أو لهذه العاقبة السيئة. فإذا لم تكن لديك الاستطاعة ولديك القدرة على أداء هذه الفريضة
ونحن يعني من رحمة الله عز وجل بنا أنه لا يكلفنا فوق طاقتنا ولا يأمرنا إلا بما نقوى عليه وما نتحمله. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. هذه رحمة من رحمات الإسلام بأتباعه، أنه لا يكلفهم فوق طاقتهم. من لا يستطيع أن يصلي قائما صلى قاعدا، من لا يستطيع أن يصلي قاعدا صلى نائما. بل إن النبي صلى الله عليه وسلم عندما أخبر أصحابه عن فرضية الحج وقال لهم إن الله عز وجل قد فرض عليكم الحج فحجوا، فسأل الرجل وقال أفي كل عام يا رسول الله؟ فسكت النبي صلى الله عليه وسلم رحمة بأمته. قال عليه الصلاة والسلام لو قلت نعم لوجب ولما استطعت. من منا يستطيع أن يذهب إلى حج بيت الله الحرام في كل عام؟ أفي كل عام يا رسول الله؟ قال لو قلت نعم لوجبت ولما استطعتم. ذروني ما تركتكم فإنما أهلك من كان قبلكم كثرة سؤالهم واختلافهم على أنبيائهم. فمن رحمة الله عز وجل بنا أنه لا يكلفنا بما هو فوق طاقتنا وما لا نقوى عليه. فإذا لم تتحقق عندنا القدرة أو الاستطاعة على أداء هذه الفريضة فقد فتح الله عز وجل لنا من فضله وهو سبحانه وتعالى برحمته الذي يرتب على قليل العمل عظيم الأجر والثواب، فتح لنا برحمته بابا يعني تسلو به أفئدة المتقين. جعل لنا موسما عظيما، موسم العشر الأوائل من شهر ذي الحجة. من تقرب إلى الله سبحانه وتعالى في هذه الأيام بصالح العمل كان له أجر أعظم من الجهاد في سبيل الله الذي هو أعظم من الحج. لو أننا رتبنا الأعمال الصالحة على حسب أفضليتها عند الله سبحانه وتعالى، تعالوا بنا نستمع إلى ما قاله النبي صلى الله عليه وسلم وكيف رتبها. سئل النبي صلى الله عليه وسلم أي العمل أفضل؟ فقال عليه الصلاة والسلام إيمان بالله ورسوله. قيل ثم ماذا؟ المرتبة الثانية قال جهاد في سبيل الله. قيل ثم ماذا؟ قال حج مبرور. دل هذا على أن الجهاد في سبيل الله أفضل من الحج المبرور. الجهاد في سبيل الله أفضل من الحج المبرور. ومع ذلك فإن الله سبحانه وتعالى بفضله وكرمه ورحمته يعطي هذا الذي تقرب إليه بصالح العمل في العشر الأوائل من ذي الحجة ثوابا أعظم من الجهاد الذي هو أعظم من الحج. يعطي هذا الذي تقرب إليه بصالح العمل في العشر الأوائل من شهر ذي الحجة ثوابا أعظم من الجهاد الذي هو أعظم من الحج. فما أعظمها رحمة من الله سبحانه وتعالى بعباده الفقراء أو الضعفاء. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وإياكم إلى ما يحبه ويرضاه، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.